السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالمشاهدين الكرام مع ترموميكس كويزين ماروكان مع فاطمة. اليوم عندي لكم فيديو جديد مع وصفة جديدة وحلقة جديدة. كما كتشوفوا عندنا هنا عصير غادي نحضروه بالسيترون او جانجامبر فري. هاد العصير كنحتاجو فيه سيترون يكون كونجولي، وهانتوما تابعوني مع المقادير وكيفية استعمال بالترموميكس. غادي نبداو المقادير. عندي هنا 3 الحامضات الا النصف، يعني 2 حامضات ونص، لان قطعتهم طريفات ودرتهم في كونجيلاتور يعني كونجولي. انا ما غنضيفش 250 غرام ديال لي كلاصون، الا كانوا عندكم عادي نديروا 250 غرام ديال لي كلاصون. انا ضفت طريف على حسب النكهه اللي بغيتو. الطرف طريف ديال سكينجبير فخي زانجومبر اللي كيكون عندنا فخي كنضيفوا على هذا الحامض، ملي كيعطي واحد النكهه وكيعطي واحد الانتعاش في هذا العصير، كيجي غزال مع الحامض. يعني غير حاولوا تجربوه راه كيجي منعش. انا كيما شفتوا درت الحامض كونجلي، ما غنديرش لي كلاصون. وإلا عندكم الحامض فخي غديروا 250 غرام ديال لي كلاصون. غادي نضيف عليه هذا الحامض وسكينجبير، غادي نضيف 100 غرام ديال السكر سنيده، غنضيفوا 100 غرام. بالنسبه للسكر عندكم ديروا على حسب، كاين اللي ما كيبغيش الحلاوه يعني ما يكثرش يدير 50 غرام، او يقدر يدير بدون سكر، يعني راه منعش كيجي زوين. كاينين الناس اللي ما مولفينش ياخذوا السكر ولا ما يقدروش ياخذوا السكر نظرا للصحه ديالهم. يعني راه هاد السكينجبير راه كيجي مزيان بالحامض كيجي زوين، يكتفي الواحد ما يحرمش راسو. يعني كيقول العصير ديال برا راه كتلقاي فيه مواد حافظه وكثرة السكر وهذا، يعني علاش لا ما نديروش العصير ديالنا في البيت ديالنا؟ من الاحسن كنعرفوا شنو كنشربوا وشنو كنعطيو لوليداتنا، يعني كيكون عصير منعش. انا درت دقيقه، هي الدقيقه سالات ودرت فيتاس 10. دابا تطحن ليا العناصر كلهم سطحنات مع بعضها. غادي نحيد من الجوانب ديال لو بول، وغادي نضيف الماء اللي هو ديجا عندي بارد. غادي نديرو ميزان وغادي نعبر 850 غرام من الماء. هاد المقادير كيجي حتى لو جو كيجي زوين كونسونطري. بغيتو تضيفوا ديروا 1000 الماء، تقدروا ديروا بغيتو خفيف بزاف، ولكن هكذا راه كيجي احسن. غير جربوه. وبان رمضان قريب يعني علاش لا كل نديروا هذا العصير اللي كيجي منعش وكيجي مزيان. بون غادي ندير 30 ثانيه فيتاس 7، وها العصير ديالنا غادي يوجد. ها هو وجد. دابا غادي ندير هاد الصفايه ديالو، وغادي نخوي العصير ديالي اللي وجد. كما كتشوفوا هذا هو المشروب ديالنا بالصحه والراحه. شوفوا هذا هو العصير ديالنا اللي حضرنا اليوم بالسيترون مع جانجامبر فري، اللي كيجي منعش وكيجي هائل. كما كتشوفوا كنتمنى لكم تجربوه، وكنتمنى الى عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش اللايك والاشتراك وتعاليق ديالكم اللي راه هي كتفرحني دائما. وما تنساوش الضغط على الجرس باش يوصلكم دائما الجديد ان شاء الله من جميع الوصفات اللي كنحط في ترموميكس كويزين ماروكان مع فاطمه.